أهلا وسهلا بالحباب ديالي ومرحبا بكم في قصص مع عفاف. وندخلوا مباشرة في القصة ديالنا. سميتي حياة، واليوم جيت نعاود لكم حكايتي وما جرى فيها، وغنبدا لكم القصة ديالي من الأول ديالها. أنا البنات، نهار اللي حليت عيني في هاد الدنيا حليتها في واحد الأسرة اللي ما كان ناقصة حتى شي حاجة. كنا ساكنين في العروبية مع جدي وجداتي، وكنا عايشين بخير وعلى خير. هادشي اللي كيعاودوا الناس، حتى النهار الاب ديالي وصلنا خبارو انه توفى. كان راكب في الموتور وضربته طوموبيل وجات طيحاتو على الراس، وما كانش داير ال casque. قال لك المخ ديالو طار ليه في ال chantier. المهم، الاب ديالي توفى وميمتي بقات ساكنة في دار جدي، ما كان عندها فين تمشي حيت والديها توفاو وخوتها الدراري خداو الدار والبنات عطاوهم.